مرحبا. في هذه الحلقة من حلقات التراث الثقافي اللامادي في سوريا سنتكلم عن الموسيقى التراثية، وتحديدا عن الموسيقى الدينية. كما رأينا في الحلقات السابقة، التراث الثقافي السوري متنوع وغني جدا، ويعود إلى تنوع الثقافات الموجودة في سوريا، ومنها الثقافات الدينية. فعندما نتكلم عن الموسيقى التراثية فنحن نتكلم أيضا عن موسيقى هذه الثقافات الدينية، وسنقف عند كل واحدة من هذه الثقافات لنرى كيف ظهرت وكيف تتمظهر هذه الثقافات في الموسيقى. عندما تكلمنا عن التنوع الديني قلنا ما هي المكونات الدينية الطائفية الموجودة في سوريا. أولى المكونات التي سنتكلم عن موسيقاها اليوم هو المكون اليهودي وعن الموسيقى اليهودية. الحقيقة أنه لا توجد موسيقى يهودية خاصة مختلفة عن بقية الموسيقات الموجودة في سوريا، وخاصة الموسيقى العربية. لكن في بداية القرن العشرين برعت بعض الأسماء الهامة في الموسيقى من يهود حلب تحديدا. نذكر منها عازف العود نسيم مراد، وهو قريب للمغنية المشهورة ليلى مراد. نذكر منهم أيضا المغنية استير الحكيم الملقبة بطيرة، وهي كانت عضوة في فرقة أبو خليل القباني المسرحية، وعندما هاجرت فرقة أبي خليل القباني إلى القاهرة ذهبت معه طيرة هناك ولحن لها الأغنية الشهيرة يا طيرة طيري يا حمامة. ومن أشهر المغنيات اليهوديات في ذاك الوقت فيروز ماميش الملقبة بفيروز الحلبية التي تركت سوريا في الستينات، ومن أغانيها التي اشتهرت جدا وما زالت معروفة حتى الآن أغنية هزي هزي بلت هزي محرمتك. بعد الموسيقى اليهودية نتكلم قليلا عن الموسيقى المسيحية. ذكرنا في حلقة سابقة أن هناك 11 كنيسة، ولكل كنيسة طقوسها الخاصة والليتورجيا الخاصة بها، إما بلغتها الخاصة العربية أو البيزنطية أو الآرامية، وأسلوب تقديم الأغاني أو الأناشيد فيها سواء كان بمرافقة الموسيقى وهي قليلة جدا أو أكابيلا يعني بدون موسيقى. كما نعرف المسيحية التي انتشرت من فلسطين كانت أول أراضيها سوريا، وفيها انتشرت الكنائس الأولى والأديرة الأولى، وما زالت حتى الآن آثارها قائمة. من أولى الكنائس التي عرفت الموسيقى هي الكنيسة السريانية. في البداية كان المؤمنون في الكنيسة السريانية يرتلون ما هو معروف في المجتمع من تراتيل يهودية بالعبرية، إلى أن جاء الشاعر الفيلسوف برديصان، والذي كتب تراتيل مسيحية وأراد من خلالها أن يجمع الشباب حول الكنيسة، فوضع الأشعار الدينية على ألحان محلية محببة. وفي القرن الرابع بداية القرن الرابع قام القديس مار إفرام السرياني بإعادة النظر في هذه التراتيل، فوجد أنها تدعو إلى اللهو وأنها تبعد المؤمنين عن الحياة الدينية، فأعاد أعاد تأليف موسيقى جديدة، وأعاد وضع ألحان أصبحت معروفة وما زالت حتى الآن تمارس تقدم في الكنائس السريانية. ومن التجديدات التي قدمها مار إفرام مثلا هو أنه شكل فرقة غنائية من النساء، وطبعا كان هذا تجديدا كبيرا في الكنيسة السريانية. أوف بار
في القرون الأربعة الأولى جرت التمايزات في داخل الكنيسة، واستخدمت الكنيسة البيزنطية الألحان السريانية التي كانت معروفة من قبل، وبقي الأمر على هذا المنوال حتى القرن التاسع عشر. فكانت الألحان المستخدمة في الكنيسة ألحان سريانية، بينما كان الترتيل يجري باللغة اليونانية. ولم يدخل الترتيل باللغة العربية إلى الكنائس إلا في القرن التاسع عشر على يد المرتل يوسف الدوماني، ومن بعده تلميذه الشهير متري المر، الذي من ألحانه المعروفة جدا أغنية يا لورو حبك. من أهم مميزات الغناء البيزنطي والترتيل البيزنطي هو استخدام الأوسن، والأوسن هو تصويت تقوم به مجموعة الكورال على درجة تونيك واحدة، فيستمر طوال الترتيل على هذه الشاكلة. فإذا تغير في منتصف الترتيل جنس الترتيل تتغير درجة التونيك تبعا له. كانوا دوف حنان شباقي الحيوبين لوث على النسيونو إلو فصولا ثم هناك أيضا الكنيسة الأرمنية والموسيقى الأرمنية. في القرون الأولى بين القرن الأول والقرن الثالث كما ذكرنا سابقا قامت مملكة أرمينيا، وكانت دولة أرمينيا أو مملكة أرمينيا أول دولة في العالم تعتنق المسيحية كدين رسمي لها. كان المؤمنون في الكنيسة الأرمنية يرتلون المزامير التي كانت معروفة عند العبرانيين مثل غيرهم من شعوب المنطقة. واستمر الأمر إلى القرن الخامس، حيث قامت مجموعة من رجال العلم بوضع أحرف للكتابة الأرمنية، كتابة الأرمنية لأن اللغة الأرمنية كانت محكية فقط، فوضعوا أحرفا للغة الأرمنية، وقاموا بعد ذلك بترجمة الكتاب المقدس إلى الأرمنية، فبذلك استطاعوا أن يضعوا تراتيل باللغة الأرمنية، ودخلت هذه التراتيل على الموسيقى التي كانت موجودة سابقا وأغلبها موسيقى من ألحان سريانية، وبدأت تغنى أو تنشد في الكنيسة الأرمنية وما زالت حتى اليوم. بين القرنين السادس عشر والعشرين انقطع التدوين الموسيقي على الطريقة الأرمنية، إلى أن جاء الراهب كوميتاس وأعاد النظر في الموسيقى الأرمنية مدخلا إليها البوليفونية. ومنذ ذاك الوقت بدأنا نتكلم عن الموسيقى الأرمنية الحديثة، والتي دخلت في تراتيل الكنيسة الموجودة أيضا حتى الآن. بعد الموسيقى المسيحية نتكلم عن الموسيقى الإسلامية، وهنا لابد أن نشير إلى الإشكال الكبير الذي يدور حول هذه القضية: هل الموسيقى محرمة في الإسلام أم محللة؟ الكتابات في هذا الأمر تبدي تباينا كبيرا في الآراء، فهناك من يقول إنها محرم وهناك من يقول إنها محللة. إذا رجعنا إلى النصوص الأساسية إلى القرآن الكريم فنحن لن نجد ما يتكلم بصراحة عن هذا التحليل أو هذا التحريم. وإذا رجعنا إلى التاريخ الإسلامي بدءا من الرسالة المحمدية سنجد أن للموسيقى حضورا واسعا ومؤثرا في المجتمعات الإسلامية من بدايات تكوين الدولة الإسلامية في الحجاز وحتى أيامنا هذه. دخلت الموسيقى إلى الدولة العربية كنشاط رسمي مع النهضة الأولى التي أسس لها محمد علي باشا. صار هناك أناشيد عسكرية تلحن وتقدم في الجيش،
وأدخل تعليم الموسيقى إلى المدارس الحكومية. ومنذ ذاك الوقت دخلت الموسيقى في الحياة العربية وفي المجتمع الإسلامي، حتى أن بعض المكونات الإسلامية أو الطوائف استثمرت في الموسيقى الموجودة ووضعت كلمات دينية على أغاني دنيوية، وهذا ما نجده حتى يومنا هذا لدى الكثير من الجماعات الإسلامية. لكن من الواضح أنه منذ ذاك الوقت أصبحت الموسيقى العربية عنصراً أساسياً من عناصر الثقافة في المجتمعات العربية. وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي. وإذا تكلمنا عن الأشكال الموسيقية الموجودة في الثقافة الإسلامية، نبدأ أولاً بالآذان. فالآذان كما هو معروف الذي يقدم 5 مرات في النهار، هذا الآذان يقوم على مقامات مختلفة. هناك مقامات موسيقية ثابتة في أماكن ثابتة، يعني مثلا هناك المقام العراقي، ولكن هناك مناطق أخرى تؤدي الآذان بمقامات مختلفة. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. وحتى أكثر من ذلك نجد أن الأذان يؤدى في بعض الأوقات، مثلا صلاة العشاء يوم الخميس أو في يوم الجمعة صباحا. يقوم بعض الشيوخ في المساجد بتأدية الأذان بشكل جماعي مع طبقات مختلفة ومقامات مختلفة، كما يجري مثلا في مسجد الأموي في دمشق. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إضافة إلى ذلك يقوم بعض الشيوخ من ذوي الأصوات الجميلة والشخصيات القوية مثل الشيخ المرحوم صبري مدلل في حلب بتقديم ما يسمى التسميع
أو التذكير، وهو عبارة عن قصائد فيها أدعية وابتهالات يقدمونها من على المئذنة قبل صلاة الفجر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ومن المظاهر الموسيقية التي نراها لدى الطوائف الإسلامية مجتمعة هي المظاهر المتعلقة بالاحتفالات العامة. تلك الاحتفالات التي يقوم بها المسلمون، يشارك بها المسلمون من شتى الطوائف وفي كل البلاد التي يوجد فيها الامتداد الإسلامي. أهم هذه الاحتفالات هي الاحتفالات التي تقوم بمناسبة العيدين، العيد الكبير والعيد الصغير. وفي هذين العيدين تجري طقوس مشتركة بين كل المسلمين، بين كل المؤمنين في العالم، حيث يستقبلون العيد بتكبيرة العيد، وهي عبارة عن جمل ثابتة مع أدعية بمقامات لحنية ثابتة لا تتغير، تتكرر في كل مرة. إضافة إلى هذا الاحتفال أو هذه الاحتفالات، احتفالات العيدين، احتفالات أحياء المولد النبوي التي تقوم في ربيع الأول من كل سنة، وتتضمن الموالد تنويعات في المدائح النبوية المقدمة وفي الإيقاعات المستخدمة لتقديم المدائح النبوية، تتخللها فواصل لتلاوة آيات من القرآن. إلى جانب الاحتفالات العامة أو الرسمية كما ذكرنا، هناك احتفالات خاصة، ونقصد بالاحتفالات الخاصة هي احتفالات يقوم بها جماعة المؤمنين المنتسبين إلى طائفة معينة، وهذه الاحتفالات تتضمن طبعا طقوسا متنوعة، منها طقوسا موسيقية أو طقوسا مرافقة بموسيقى خاصة بهذه الثقافة. من هذه الاحتفالات الخاصة عيد الرابع، وعيد الرابع هو عيد خاص لدى الطائفة العلوية، يقع في اليوم الرابع من نيسان حسب التقويم اليولياني، أي اليوم 17 من نيسان حسب التقويم الجورجي. في هذا العيد لا توجد قصائد أو ألحان خاصة بالعيد، لكن توجد قصائد وألحان خاصة بالثقافة العلوية، تقدم في احتفالات العامة تجري قرب المزارات المهمة وضرائح الشيوخ الكبار. ومن الاحتفالات الخاصة أيضا احتفالات تقوم بها الطائفة المرشدية بيوم خاص لديها اسمه يوم الفرح بالله، وهو يقع في 25 آب، وهو اليوم الذي أعلن فيه مجيب بن سلمان المرشد إطلاق الدعوة المرشدية. هذا العيد تجري طقوسه في مكان مغلق وخاص جدا يسمى الساحة، والساحة هو عبارة عن سرادق كبير نجد منه في القرى المرشدية في سوريا. في هذا السرادق تجتمع الطائفة في كل سنة كما قلنا مرة، وتؤدي طقوسها الخاصة، ومنها أغاني وقصائد كتبها مجيب أو كتبها غيره، وتغنى على ألحان معروفة. ومن الاحتفالات الخاصة هو ما يجري في آخر خميس من شهر نيسان في كل سنة، ويسمى بخميس المشايخ. وهذا الاحتفال
مخصص للصوفيين، للطرق الصوفية، ليس كلها ولكن لأغلبها، حيث يقوم شيوخ الأخويات الصوفية باستعراض كراماتهم أمام الجمهور، أمام الملأ، فيمشون بمسيرات يتقدم هذه المسيرة حملة الأصناج، حملة المزاهر، ويقرؤون بالموسيقى الخاصة بهم مع حركات خاصة بكل أخوية على حدة. وتنتهي هذه الاحتفالات بزيارة قبور الشيوخ الكبار المتوفين في الأخوية. آخر الاحتفالات الخاصة التي سأذكرها هنا هو احتفالات عاشوراء، يوم عاشوراء التي تقع في يوم 10 من محرم من السنة الهجرية من كل سنة، والتي يقوم خلالها الشيعة بإجراء طقوس خاصة مثل التطبير واللطم، ولكنها تصحب بقراءة القصائد التي تحيي أو تعيد إحياء ذكرى استشهاد الحسين، ويقوم بإلقائها شخص له وظيفة محددة يسمى الرادود، والرادود يلقي القصائد بمقامات حزينة جدا، أقربها من المقامات العراقية التي تثير أشجان الناس وفعلا تعيد إحياء الحزن والأجواء المأتمية الخاصة بهذا اليوم، يوم عاشوراء. هناك احتفالات دينية مشتركة، بمعنى أنها ليست لطائفة بذاتها، وإنما هي لعدة طوائف، وأحيانا طوائف مختلفة جدا. وأغلب هذه الأعياد جاءت من الحضارات القديمة أو الثقافات القديمة التي تعرفها المنطقة من قبل وصول الأديان السماوية والأديان التوحيدية إليها. سنذكر من بين هذه الاحتفالات المشتركة احتفالين خاصين ومهمين جدا في سوريا. الأول هو احتفالات نهاية آذار وبداية نيسان التي توافق احتفالات بداية العام الجديد حسب التقويمات الموجودة في المنطقة قبل التقويم اليولياني أو التقويم الجورجي. هذه الأعياد تأخذ أسماء مختلفة عند الطوائف والقوميات المختلفة. فنتكلم مثلا عن خميس الزهور عند الطوائف المسيحية، نتكلم عن خميس النبات عند الطائفة السنية، ونتكلم عن النيروز عند القومية الكردية. هذه الأعياد هي كلها بمجملها تأتي كما ذكرنا من أعياد قديمة كانت تحتفل بعودة الربيع وببداية العام الجديد. وهناك أيضا عيد البربارة. هذا العيد يصادف في النصف الأول من شهر كانون الأول، وتحتفل به الطوائف الشرقية والغربية بتاريخين متقاربين جدا، كما تحتفل به أيضا الطائفة العلوية. لا يوجد موسيقى خاصة لهذه الأعياد، ولكن يوجد تراتيل كنسية تطلق في عيد البربارة تمجيد القديسة بربارة. يأتي عيد البربارة من الديانات القديمة التي كانت موجودة في المنطقة قبل وصول
الديانات التوحيدية، والتي كانت تحتفل ببدء موسم الزراعة وموسم بذر القمح. آخر الاحتفالات التي سأتكلم عنها في هذا السياق هو الذكر. واحتفال الذكر هو احتفال طقسي يقوم به المؤمنون السنة في مناسبات عدة، سواء للاحتفال بمولد النبوي أو للاحتفال بمناسبات خاصة دينية أو اجتماعية أو دينية اجتماعية. مثلا عندما تقوم العائلة بختان طفلها الوليد، أو مثلا عندما تكون العائلة تستقبل عائدا من الحج، أو مثلا عندما تقوم بعض العوائل التي تقول إنها تحتفظ ببقايا من جسد محمد مثل الشعر، فتقوم بهذه المناسبة بإظهار هذه الشعرة التي تكون محفوظة ضمن دورق زجاجي متين ومحكم الأغلاق وملفوفة بكثير من الأقمشة المباركة، تقوم بإظهار هذه الشعرة أمام الناس المحتشدين، وأحيانا يكونون بأعداد كبيرة جدا كما يجري في طرابلس مثلا، ولكن كما يجري أيضا في دمشق لدى أكثر من عائلة. ويتبارك الناس بهذا الزخر المقدس، يقومون إذن باحتفالهم الديني بذكرهم الذي يتضمن منهجا مختلفا بحسب العائلة، بحسب المكان، وبحسب الطائفة. لكن بشكل عام تتكون الأذكار من فصول، والفصول ليست مرتبة حسب ترتيب ثابت، وليست تتضمن نفس الأقوال أو نفس الآيات القرآنية أو نفس الأدعية، وإنما هذا يعود إلى مزاج الشيخ، يعود إلى محفوظات الشيخ، ويعود أيضا إلى الطريقة التي تفضل أدعية على أدعية أخرى أو قصائد على قصائد أخرى. بعض الأخوات الصوفية تقوم بتضمين الأذكار بين الفواصل حركات خاصة بها، مرافقة إلى الأغاني طبعا والأناشيد الموقعة التي تقع على إيقاع ثابت لا يتغير، يخلق حالة من الوجد التي قد تنتهي بالحلول أو قد لا تنتهي بالحلول. من هذه الممارسات ما تقوم به مثلا الأخوية الرفاعية مما يسمى التشييش، والتشييش هو ضرب الشيش، أي أنهم يقومون بوخز أنفسهم بأدوات حادة، وأدوات الحادة أحيانا تكون قوية وطويلة، منها الشيش أو السيخ أو السيف، يدخلونها في خدودهم أو في حناجرهم أو في أبطانهم لكي يثبتوا من خلالها مدى إيمانهم. أما لدى الطريقة المولوية فيدخل في الأذكار بين الفصول رقص خاص، رقص صوفي خاص هو رقص المولوية، وتقوم هذه الرقصة على مبدأ الفتلة التي تمثل دوران الكون، ولها إيقاعات خاصة ولها معاني ورموز خاصة.